ليصلك كل جديد، لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة. في خبر غير سار لعشاق عصير قصب السكر، حذر باحث بكلية الطب في جامعة نيويورك من أضرار تناوله التي وصفها بالكارثية على صحة الإنسان، رغم فوائده الصحية العديدة. وقال الدكتور وليد شوقي في مقطع مصور في حسابه الشخصي على موقع فيسبوك إن عصير القصب كارثة وخطير جدا، رغم أن جميع الأطباء يقولون أن فوائده كثيرة، لأن عيدان قصب السكر تكون ملقاة على الأرض وعليها الذباب والحشرات، وتحتوي على بيض ويرقات تلك الحشرات، ثم تدخل في ماكينة العصر لإنتاج عصير حلو المذاق. وأشار إلى أن حجم الأضرار الصحية مع شرب كوب واحد من عصير القصب كثيرة، ولا تعد جراء هذا النمط غير الصحي في عصره. وأشار الباحث إلى أن هناك ضررا ينجم عن طريقة عصر قصب السكر وشرب العصير، وأكد على أهمية توعية الناس بمخاطر هذه العملية، وضرورة اتباع معايير النظافة الصحية في إنتاج عصير القصب. وأشار إلى أن القشرة الخارجية لعيدان قصب السكر تكون موطنا للحشرات والأتربة، وتحتاج إلى إزالتها بشكل صحيح قبل عصر اللبب، مؤكدا أن الطريقة الحالية لا تلبي متطلبات النظافة وتؤدي إلى تلوث العصير بالملوثات والبكتيريا والميكروبات. ليصلك كل جديد، لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة.